لا بس كتير 25 الواحده. هي 25. لا مش 25. لا فاصل معاك. 25. لا بكام دي؟ اخرها كام؟ 25. لا كتير. هي خلك لا انت بتكسب فيها كام دي؟ عامل 70. كام؟ 5 جنيه في الواحده. تمشي بالعجله دي على رجلك وتلف يمين شمال عشان خاطر 5 جنيه في الواحده. يا تبيع يا ما تبيعش. انا بقى مش هاخدها ب 25 عشان دي غاليه. لا غاليه. انا مش هاخدها ب 25. اسمك كريم ايه؟ محمد. لا غاليه يا محمد، انا لازم افاصل معاك. بص يا ابو الصحاب، اللي انا قصدي اتكلم فيه ان انت راجل شقيان وبتلف عشان على اكل عيشك، صح؟ ايوه. الناس اللي بتفاصل معاك دي بتسبب لك ايه او بتحس بايه من ناحيتهم؟ هات فلوس. هات فلوس. مع الناس معاش فلوس؟ اه. انت كمان حاسس بمعاناه الناس عشان كده بيفاصلوا؟ اه. لا ما حدش يفاصل مع الراجل يا جماعه. الراجل ده لو شفتوه ما حدش يفاصل معاه.